مرحبا بكم فين ما كنتو. ما تنساوش ديروا لايك الفيديو وتشاركوا في القناه باش تشجعونا ونستمروا ويوصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة ان شاء الله. غبرنا عليكم شوية اللي نزل عليكم صحيحة مزيان، حياكم الله جميعا. مرحبا بكم كما العادة في قناة الحسين أسيف. كما العادة ديما الجديد ان شاء الله. اليوم ان شاء الله عندنا واحد الطبق ديال ان شاء الله كوكلي، ان شاء الله طبق ممتاز بالغداء بالعشاء تو عائلة ديالك وتو الاحباب ديالك ان شاء الله. طريقة جد سهلة وبسيطة في الفران اللي هو يقدر يوجد في دقائق بسيطة، يعني في وقت من الإنسان يقدر يصوبه بطريقة ممتازة ونفس الوقت طريقة جد سهلة. هذا هو اللي كان في هذا الفيديو ديالنا. نتمنى إن شاء الله تبعوا معنا كما العادة، طريقة جد سهلة وبسيطة إن شاء الله. شجعونا كما العادة باللايكات ديالكم بالاشتراكات ديالكم في القناة. تحياتي لكم جميعا. نبداو على بركة الله. الطريقة ديال التحضير ديال الكوكلي ديالنا ان شاء الله. ها هو الكوكلي ديالنا. الطريقة غسلناه مزيان بالحامض كما كتشوفوا، غسلناه مزيان بالحامض وبالخل. ضروري بالنسبة للكوكلي ديالنا خصو يتغسل مزيان ويبقى واحد نص ساعة بحال هكاك باش يتغسل مزيان، باش يترقد مزيان. هذا هو الطريقة. بسم الله على بركة الله. نبداو بسم الله ان شاء الله. التشرمولة ديال الكوكلي ديالنا ان شاء الله. بسم الله على بركة الله. واحد الحامضة، نحاول نحيدو هذا العظم هذا. ونحيدو لها العظم ونلوحوها. بسم الله. واحد بصلة صغيرة، بسم الله. واحد نص الربطة ديال الخضبور، واحد 3 دروس ديال الثومة. كما كتشوفوا كاين شويه ديال التحميره، واحد نص معلقه صغيره، واحد المعلقه صغيره ديال التحميره. القياس المهم التحميره بالنسبه للون وصافي. بالنسبه للمذاق كما كدير الدجاج، وكاين هنا غادي نديرو واحد شويه على حساب نحمرو به ان شاء الله باش تحمر لنا الدجاج ديالنا باش يجينا ولا الكوكلي ديالنا باش يجينا مزيان. واحد المعلقه صغيره ديال البزار، واحد نص معلقه صغيره ديال السكنجبير، واحد المعلقه صغيره ديال عامره ديال الملحه، واحد المعلقه ديال الخرقوم ديال الطحون. بسم الله. مع واحد نص كاس ديال الماء، واحد نص كاس ديال الزيت. بسم الله. الحمد لله درنا حمض مصير، ماشي حمض سميتو واحد هو الحمض الاخر، الحمض الخضر كيبقى قاطح. درنا حمض مصير باش يطحن لنا دغيا ويجينا مزيان، وفي الوقت باش يبقى مع الشرموله ديال الدجاج ديالنا. بسم الله. نضيفو هذيك الزويته اللي بقات، ونضيفو هذاك نص كاس ديال الماء اللي بقى، نطحنو مزيان. بسم الله على بركة الله. نطحنو مزيان. كيبدا واحد دقيقة ولا 2 دقائق يكون داكشي عندنا الشرموله ديالنا تكون مزيانة، وتبقى هي كلشي طحن، ما يبقى والو. نشوفو كلشي طحن، كيف كلشي طحن، ما حتى حاجة ما طحناش، كلشي مطحون. بسم الله. بسم الله. بسم الله. الدجاج ديالنا. بسم الله. بسم الله. الشكل هذا. بسم الله. كما كتشوفوا الشرموله ديالنا كما خرجات كما كتشوفوا فيها هي كتبقى مزيانه بهذا الشكل هذا. كتطلع لنا بحال هذه الطريقه، هذه كتطلع لنا خاطر كما كتشوفوا. كتبقى الطريقه مزيانه والطريقه هذه سهله في نفس الوقت
كيبقى داك اللحم مصيب كيعطينا واحد اللوغو زوين للدجاج ديالنا ولا الكوكلي ديالنا بهذا الشكل هذا. طريقة ممتازة بهذا الشكل هذا. نحاولوا ندخلوا لقينا الدجاج ديالنا مزيان بهذا الشكل هذا. لا الكوكلي ديالنا بهذا الشكل هذا. شفتوا الطريقة جد سهلة وبسيطة ديال الطريقة باش غادي نحطوا الشرمولة ديالنا الكوكلي ديالنا بالشرمولة ديالو بهذا الشكل هذا، ونخليوه ان شاء الله يترقد مزيان، ونخليوه ان شاء الله يرتاح مزيان، ونخليوه ان شاء الله يبقى واحد 3 ساعات ولا 4 ساعات باش يشرب لينا مزيان في هذه الشرمولة ديالنا. وان شاء الله من بعد عاد نرجعوا معكم باش نكملوا الطريقة ديالو كيفاش غادي يمكن لينا نطيبوه ان شاء الله. هنا الدجاج ديالنا كما شفتوا يترقد يشرب مزيان ديك الشرموله ديالو، ترقد فيها مزيان باش يجينا الطبق ديالو ولا الكوكلي ديالنا الطبق ديالو ممتاز ان شاء الله. ونبداو ان شاء الله نشوفوا الطريقه اللي غادي نحضروا مع الكوكلي ديالنا ولا الطبق ديالنا كي غادي اش غنديروا فيها ان شاء الله. ندير في هذه القرعه هذه قرعه خضراء مية كورجيت قرعه خضراء بحال نفس الطريقه. خيزو قطع الرونديلات، بطاطا هي نفس الطريقه قطعنا بهذا الشكل هذا الرونديلات، والروز شويه ديال الروز كلاصي كاين اللي كيدير ابيض دير صفر اي واحد، المهم اللي ما كيتعجنش هو افضل باش ديروا في هذا الطبق هذا ان شاء الله. هذه هي الطريقه ان شاء الله. وانتم كما قلت الاختيار كيبقى لكم نتوما، تقدر ديروا مثلا بلاصه الجلبانه، تقدر دير لوبيا، تقدر دير جميع الخضار يقدر الانسان يديرهم معاهم. انا قريت بهذا القدر هذا ديال الكرعه وخيزو والبطاطا والروز ان شاء الله بحول الله. بقاو معنا متشوفين تشوفوا الطريقه كيفاش غادي نوجدوا ان شاء الله المسائل ديالنا كامله. اكيد هادو الطريقه ديالهم كما غادي نديروا لهم، ما غاديش نطلقوهم في المينما، غنبخروهم نفس الطريقه. غنبخروا الروز ان شاء الله، وغنبخروا خيزو، وغنبخروا ان شاء الله الكرعه، ونبخروا البطاطا ان شاء الله باش كلشي. وما غاديش نطول عليكم بزاف في الفيديو ان شاء الله. حنا بغينا نوريكم الطريقه كيفاش يمكننا نوجدوهم، ومن بعد ان شاء الله تشوفوا الطريقه كيفاش غادي يجيو في الطبق ديالنا. تترقد مزيان واحد 3 ساعات تقريبا، تشرب مزيان من الشرموله ديالنا اللي درنا ليها. هي الطريقه ان شاء الله. دابا نبداو نجمعوا كل كوكلي ديالنا او كل دجاجه صغيره ديالنا، نجمعوها بهذا الشكل هذا بالطريقه هذه. نجمعوها في واحد كما شفتوا الكوكلي ديالنا او الدجاج ديالنا سميتو بهذه الطريقه هذه. باش كنجمعوا الكوكلي ديالنا بهذا الشكل هذا بابي الومنيوم بهذه الطريقه هذه، ويمكن لنا ندخلهم ان شاء الله الفران ديال الطريقه. نحطهم بحال هكا في الشبكه ولا في اي حاجه حطيتهم بحال هكايا. انا غادي نختصر بهم ندخلهم بهذه الطريقه هذه في هذه الشبكه بحال هكايا، ونشعلهم الفران ونخليهم يطيبوا على خاطرهم في الفران. اذا ما عندناش المرقات برما ولا كامله ولا اي طريقه، هذه الطريقه باش غنطيبهم ان شاء الله. يجيو كوكلي ديالنا فران مشوي بطريقه زوينه ان شاء الله. هي الطريقه ديالنا. يلا تبعوا معنا المراحل حتى الاخير ان شاء الله باش ما نكثروش عليكم في الفيديو ديالنا ولا نديروا الطريقه كما قلت لكم جد بسيطه وجد سهله. هذه هي الطريقه، تبعوا معنا حتى الاخير ان شاء الله تشوفوا الطريقه ديال الطبخ ديالنا كي غادي يجي ممتاز ان شاء الله. شفتوا كما قدينا الدجاج ديالنا بابي الومنيوم بهذا الشكل هذا، تخليهم كيطيبوا مزيان، كيبقاو بهذا الشكل هذا، كيبقاو صايمين بهذا الشكل هذا. كيتحلش الدجاج نهائيا بحال قلتي لا طيبناه في البرمه ولا طيبناه في الكوكوط ديالنا ولا طيبناه في الكاميله، كيتحلش نهائيا، كيبقى صايم بهذا الشكل هذا. بهذه الطريقه كيبقى الكوكلي ديالنا او الدجاج ديالنا كيبقى صايم بهذا الشكل هذا. بهذه الطريقه هذه جيت سهله. ومن بعد كنحلوا عليهم داك بابي الومنيوم وكنحمروهم في الفران 5 دقائق 10 دقائق، كيتحمروا. ندهنهم شي شويه ديال الزبده، اللي بغا يدهنهم شي شويه الزبده ندهنهم شويه ديال الزبده وتحمروا بهذا الشكل هذا بطريقه جد سهله وبسيطه. تشوفوا الطبق الاخير ان شاء الله على بركه الله. هذا الرز ديالنا كما بخرناه اللي هو شفتوا كما الطريقه اللي درنا ليه، ندير شي شويه ديال بشاميل، صوبنا بشاميل بهذه الطريقه هذه باش ما بغيناش نطول عليكم الفيديو بزاف. شتي ما بغيناش نحاولوا سميتو المره اخرى ان شاء الله ونصور لكم هذا البشاميل هذه الطريقه ديالك كيفاش غادي يجي. بسم الله على بركه الله. نخلطوه مع هذا الرز ديالنا.
مازال غادي يشرب هذا الروز هذا، غادي تشرب كامل ما يبقاش يبان بحال هكا نهائيا بالطريقه. البطاطا كما شفتوا كما قلت لكم في الاول بخرنا بهذا الشكل هذا، سميتو لقيتو تا هو بخرنا بهذا الشكل هذا بواحد هي بخرنا وقطعنا بهذا الشكل هذا. مشاهدينا الكرام، هذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالنا، اللي هو الطبق رائع ممتاز ونفس الوقت صحي ونفس الوقت للضيوف وكل عائلتك الصغيره والكبيره. هذا هو اللي كاين في هذا الفيديو ديالنا. نتمنوا كما العاده تشجعونا باللايكات ديالكم بالاشتراكات ديالكم في القناه، واللي كنتي اول مره كتشاهد هذا الفيديو هذا ادخل اشترك في القناه ديالنا. ان شاء الله راه مزيد من الفيديوهات، مزيد من الوصفات. وتحياتي لكم جميعا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.